سلام اخوتي الوداديين، ومرحبا بكم في فيديو جديد مع عبد المنعم في القناه الوداديه قناه بريس بطوله في اهم اخبار نادي الوداد الرياضي لهذا اليوم. وكيف العاده كنشكركم على الدعم المتواصل، وما تنسوش الراي ديالكم لهذا الفيديو. يلا نبداو على بركه الله. في خطوة مفاجئة أعلن الحارس الدولي السابق أنس الزنيتي عن مغادرته لنادي الرجاء الرياضي بعد سنوات طويلة من التألق مع الفريق. الخبر كان له وقع كبير ليس فقط على جماهير الرجاء بل أيضا على جماهير نادي الوداد التي علقت بدورها على هذه الخطوة بشكل لافت. وأظهرت جماهير نادي الوداد الرياضي في تعليقها على مغادرة الزنيتي للفريق الأخضر احتراما كبيرا للاعب رغم العداء التقليدي بين فريقي الوداد والرجاء. فقد أكدت هذه الجماهير أنه لم يسجل قط أي تصرف مسيء من أنس الزنيتي تجاه جماهير الوداد، وهو ما يجعله يلقى احتراما حتى من طرف مشجعي الفريق المنافس. وكما أشار العديد من الوداديين إلى أن مغادرة الزنيتي تمثل نهاية حقبة بالنسبة للغريم، خاصة وأنه كان أحد أبرز أعمدة الفريق خلال السنوات الماضية. ومع ذلك أكدت هذه الجماهير أنها لن تضع الزنيتي في خانة العدو، بل ستظل تراه حارسا محترفا قدم الكثير للكرة المغربية، وكان دائما يؤدي واجبه داخل الملعب مما يجعله يستحق الاحترام والتقدير حتى وإن كان يلعب في صفوف الغريم التقليدي. وقدمت إدارة نادي الوداد الرياضي تعازيها الصادقة لعادل رمزي المدرب السابق لفريق عقب وفاة والده. وأعربت إدارة النادي عن خالص المواساة لرمزي وأسرته، داعية الله أن يتغمد الفاقد برحمته الواسعة ويسكنه فسيح جناته، وأن يمنح أهله الصبر والسلوانة. وأكد الناطق الرسمي باسم نادي الوداد الرياضي محمد طلال ما انفرد بنشره موقع التركي العربي بعد زوال اليوم الثلاثاء حول توصل النادي بمنحة المركز الخامس قبل حسم تظلمه. وأكد طلال في حواره مع شوف تيفي صحة ما نشره التركي العربي، بل ذهب حد إشهار الوثيقة التي يتوفر عليها. وتطرق الناطق الرسمي للوداد الرياضي لكرونولوجيا الأحداث التي رافقت نهاية الموسم، مؤكدا أنه وقعت أحداث كثيرة سواء فيما يتعلق بفسخ عقود لاعبين وعقد الجموع العامة. وأكد طلال ما أورده موقع تركي العربي حول مضمون الوثيقة التي تؤكد توصل الوداد الأحمر بمبلغ 350 مليون بتاريخ 24 يونيو 2024. وأشار المسؤول إلى أن الجهاز المنظم للمنافسة هو المطالب بتقديم توضيحات حول كيف حرم الوداد من المركز الرابع، وتوضيح تفاصيل وأسباب إلغاء اجتماع كان مقررا لمناقشة تفاصيل الموضوع. وسبق لموقع التركي العربي نشر معلومة توصل الوداد بالمنحة رغم تكذيب المسؤولين عن النادي لها حينها. في السياق ذاته سبق وقال عبد السلام بقشور في تصريح لإذاعة راديو مارس يوم 10 يوليو 2024 إن نادي نهضة بركان ونادي اتحاد تورقة سيمثلان الكرة المغربية في النسخة المقبلة لمسابقة كأس الكونفدرالية الإفريقية. وأعلن نادي اتحاد تورقة بتاريخ 23 يونيو مشاركته بالتصفيات التمهيدية لمسابقة كأس الكونفدرالية الإفريقية موسم 2024-25، وذلك بعد التعرف على طرفي نهائي مسابقة كأس العرش الرجاء والجيش الملكي. واختار النادي التورقي صفحته الرسمية بموقع فيسبوك للتنويه بمسار الفريق منذ صعوده إلى القسم الوطني الأول وصولا إلى ضمان مشاركته بكأس الكونفدرالية الموسم المقبل. وتسببت العصبة الاحترافية بجدل كبير بين الجماهير الكروية بعد التعديل الذي عرفه ترتيب البطولة الوطنية لموسم 2023 و2024 بمنح اتحاد تورقة المركز الرابع بدلا عن الوداد الرياضي. ورد نادي الوداد الرياضي ببلاغ رسمي بعد التعديل الذي عرفه ترتيب البطولة، مبديا استغرابه من التعديل الذي قامت به العصبة بعد نهاية الموسم الكروي.
وقال النادي في بلاغه: يسجل نادي الوداد الرياضي الانتباه المفاجئ والمتأخر للعصبة الاحترافية لكرة القدم، لها المعطى الموضوعي والذي يغير من ترتيب الأندية ويتفهمه، فإنه بالمقابل يستنكر الارتجالية والعشوائية التي تم التعامل بها مع نشر هذا التصنيف النهائي على مرحلتين، وهي والتي لا تستقيم مع الطموحات التي تتطلع إليها منظومة كرة القدم الوطنية. بلاغ صدر رغم أن النادي توصل بالمنحة أسابيع قبل حسم تظلمه. وعلى حسب جريدة أن الخبر، طلب مدرب نادي الوداد الرياضي مكونة من إدارة الفريق إعادة التعاقد مع نجم بارز في خط الدفاع، وذلك ضمن صفقة محتملة خلال فترة الانتقالات الشتوية. ووفقا لمصادر مسؤولة، فقد بدأ المكتب المسير للفريق الأحمر مفاوضاته مع اللاعب أمين أبو الفتح الذي يتواجد حاليا في الكويت، وذلك بهدف إقناعه بالعودة إلى صفوف الوداد. ويأتي هذا التحرك في وقت حساس بالنسبة للفريق الذي يسعى لسد الثغرات في دفاعاته في ظل المنافسة القوية في البطولة الاحترافية. هذا وكان الوداد قد أعلن رسميا عن ضم اللاعب فهد موفي كأول تعاقد للفريق في فترة الانتقالات الحالية، على أن يتم الإعلان عن صفقات أخرى قريبا. هذا كلوب بروج البلجيكي ليفتح باب المفاوضات مع الدولي المغربي أسامة تيرغالين الذي بات قريبا من مغادرة ناديه لو هافر الفرنسي بسبب خلافاته مع مدربه. وكان بروج مهتما بضم تيرغالين خلال الميركاتو الصيفي الماضي بعد تألق اللاعب رفقة المنتخب المغربي في أولمبياد باريس، غير أن المفاوضات باءت بالفشل بسبب المطالب المالية المرتفعة لنادي لو هافر. وارتبط اسم تيرغالين مؤخرا بفريق الوداد الرياضي الذي يتطلع إلى ضم لاعبين دوليين إلى صفوفه أمثال نور الدين مرابط وحمزة منديل وآخرين، غير أن فريق بروج البلجيكي تبدو حظوظه أكبر في الظفر بخدمة اللاعب الذي يعتبر منتوجا خالصا لأكاديمية محمد السادس. وقضى تيرغالين بضعة أيام في المغرب بالترخيص من فريق لو هافر الذي أكد في بلاغ له أن اللاعب غائب عن النادي بسبب المرض، غير أن الصحافة الفرنسية كشفت أن الأمر يتعلق بشجار نشب بينه وبين مدربه في إحدى الحصص التدريبية. خوتي الوداديين، كنشكركم على المتابعه ديالكم ديال هذا الفيديو حتى النهايه حتى الاخير. كنتمنى الفيديو يكون نال اعجابكم، وبغيتكم تدعموا هذه القناه بجيمات وتعطيوني الراي ديالكم في الكومنتيرات على الفيديوهات اللي كنحط، وان شاء الله دائما نكون في حسن ظنكم ان شاء الله باش نجيب جديد واخبار الوداد الرياضي دائما. يلا نشوفكم في فيديوهات اخرى، مع السلامه.